لله. الحمد لله رب العالمين ولي كل عون وتيسير، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد النبي البشير والنذير، وعلى آله وصحبه ومن سار على صراطه المستقيم المنير إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل، حضرات الحكم والضيوف الكرام، كما أنكم على علم تام ومعرفة جيدة أن خطبتي معكم اليوم تدور حول الموضوع دور الشباب المسلم في تغيير مجرى التاريخ. يا معشر الشباب، اعلموا أن الأوضاع الراهنة التي يمر بها الشعب المسلم الهندي خاصة في أرض الهند ليست هي خافية على أحد، فالمسلمون محصورون من كل جهة وجانب، وهم مستضعفون في الأرض، فلذلك يهجم عليهم أعداؤهم من الكفرة والهنادك حينا بعد حين، فيقتلون أولادهم ويهتكون أعراضهم ويسلبون أموالهم وأسلابهم ويهدمون بيوتهم وديارهم ويحرقون أراضيهم ومصانعهم ويصيبونهم بالخسارات والمضار الفادحة ما استطاعوا، فلا يرحمون الصغار الأبرياء ولا يحترمون المشايخ الأتقياء، فبالجملة ليس في مشارق الأرض ومغاربها وأريافها ومناطقها وفي ولاياتها ومحافظاتها التي عليها يد الأعداء الغلابة إلا دماء المسلمين وجثثهم الهامدة الباردة وبيوتهم المنهدمة ومساجدهم الخرابة ومدارسهم الخاوية وأراضيهم المحترقة ومصانعهم المحطمة، حتى تحولت هذه الأشياء كلها إلى الأنقاض. أيها الإخوان، الأمهات يسألنكم أين غاب عنا أبناؤنا الذين كانوا يفضلون الاستماتة والتفاني في إشارتنا ويضحون بكل شيء في سبيل خدمتنا؟ والأخوات يطلبنكم أين ذهب إخوتنا الذين كانوا يخطون الأيدي التي كانت تمتد إلى عرضنا وحرمتنا ويفقعون تلك العيون التي تتطلع إلى شرفنا وعفتنا ويجبون تلك الألسنة التي كانت تنطق بهتك عرضنا؟ والشيوخ يدعونكم أين ذهب أولادنا الذين كانوا لا يتقهقرون إلى الوراء في سبيل مرضاتنا بل يحافظون على حرمة لحيتنا؟ والصبيان ينادونكم أين ذهب أفل نجم كبارنا الذين كانوا يعرضون أنفسهم للخطر في سبيل ودنا وحبنا؟ فيا أشبال الملة الإسلامية وآمالها، أين أنتم من هذه النداءات والصرخات؟ ألا تسمعونها؟ ألا تنهضون لآلة المنكوبين وتقومون لإغاثة المظلومين؟ فهل تستطيعون أن تجعلوا أصابعكم في آذانكم كي لا تسمعوا نداءاتهم، أو تستطيعون أن تغمزوا عيونكم عن هذه الحقيقة كي لا تنزلوا مشاهدهم ومسارعهم؟ وأخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الشبان الذين غيروا مجرى التاريخ، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.